What's going on mates؟ أنا حاليا هلا بطرابلس. عم صور بهيدي الكاميرا سرقة من حدا من بيقربوني لأنه ال GoPro خربت. هلا حاليا رايح على ال Puma Store بعد ما فزت بالبطولة، أخذت هيدي الجائزة تقريبا قيمة 170 دولار. بس لبس، يعني بشتري لبس فيهم. حروح على جزيرة الرنكين، جزيرة هون هيك بطرابلس بالشمال تبع لبنان، فيها صخور ووشي تنط عليها هيك من فوق. ولا مرة رايح عليها، بس اليوم بدي اروح اجرب. ف I don't know، let's see. وغير هيك اليوم بالليل مسافر، حتكون وجهتي اول شي على اليونان، بعدها من اليونان على تركيا. غالبا راح اطول شوي بتركيا هونيك. ف that's it، let's go. تبضعنا. Let's go. Traditional food. Hello man. كل هدول رايحين هلا على جزيرة الرنكين. أطول إنسان بالكوكب، مترين. Hello. كيفك squad؟ Good morning. Look at that, man. كيف مكسر كله؟ ابدا منه ايمن اللي واقف عليه، وارتفاعه شوي عالي هون. Oh my days. جزيرة الرنكين، المكان كثير قوي، لازم ارجع عليه السنة الجاي. شوف كيف المي كيف هي صافي، من هون شايف الارض تحت. Look at that place. Oh my god. دول شباب تحت هنيك، هلا شوي بدي انزل عندهم. في شباب هون تحت قاعدين كمان، رح انزل عندهم نبلش ونكمل تصوير فيديو تبع الجزيرة. هون مكان مهجور مثل مبنى، ما بعرف وش كان قبل. المشكلة انه ما في معي GoPro للاسف. Hello hello man. فما راح اقدر اصور وانا حاطط الكاميرا بتمي ونط من مكان عالي وهيك، كل شيء حيصير تصوير برا المي. Now let's enjoy the sunny day. Let's go. Oh my days! Everybody catch a bullet load, bullet holes. Niggas got me on my bully, yo, bully, yo. I'ma run up with that gun on that gun on the. Let's go, man, let's go. Let's go. بدكم تشوفوا قديش ارتفاع؟ هلا خلي الخشبة تنط قبل. لا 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 لا، اصحى اصحى اصحى، لبعيد لبعيد لبعيد. يا man. بيلي بيلي. This is Sparta! This is Sparta! Yes, boy! يلا يلا يا اخي صورني. Sunset. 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 خلص اليوم واخيرا، ما هو اخيرا صراحة، لانه كان يوم كثير حلو. هلا بدنا نرجع على طرابلس، وبعدها حياكل، وبعدها حياخد شنطي. 1 second. Yes. وبعدها بدي اروح على المطار، بتجه على اليونان اول شيء، بعدين راح اتجه على تركيا. وبالطريق كله ما راح يكون معي ولا كاميرا، لانه شو اسمه ال GoPro خربت، وهيدي الكاميرا اللي اخذها من حدا من قرايبيني، سرقها من سرقها الصبح، ما راح تكون معي. So راح انهي الفيديو هون. That's all for today. Wait a second, bro. See you in next videos.